يسعد اوقاتكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. اول شي بدي اتشكركم على الدعم اللي عم تدعمونا اياه، والفيديوهات اللي عم نصورها ما عم تروح على الفاضي. صرنا 67,000، وعبال ما نصور المليون رح صور لكم تفاصيل هذا الفستان واشرح لكم عنه. افتح لنا من بعد اذنك، خلينا نشوف كل تفاصيله. خلينا نشوف تفاصيل الفستان. هلا هو فستان وهو بدله، كيف بتحبي فيكي تلبسيه. فيكي تلبسيه كعروس، خطبة ببيت مثلا، او حتى خطبة بصالة بنحط له نفاش، كلوشته عريضة، فيكي تلبسيه بالبيت. فيكن تلبسوه اهل العرس، اخت العريس، اخت العروس، السلفة، كلياته بيزبط. شوفوا التفاصيل. طبعا هدول الفساتين نحن موجودين عنا تفصيل، يعني انت القياس، اللون اللي بدك اياه، تعديل على الحركات، كلياته موجود. الصدر شفاف هيك بيجي بهالشكل، شيال، فينا نحط له شالات اذا حبيتوا، فينا نعمل التعديل اللي بدكم اياه. التنورة، شوفوا التنورة. التنورة شوفوا كسراتها، هي يعني بتلبسي تنورة نفاش بتفتح. بالنسبة للقياسات شوفي مشان ما تحتاجي تخافي، مثلا قياسك 38 40 42، فيك تقولي مثلا بدي قياس 38 40. الظهر رباط، وبيجي قماشة من هون من ورا بتغطي. طبعا لازم السحاب يسحب، يعني اذا مثلا انت 40، انت 42، قلتي بدي الفستان 40 فبيزبط عليكي بما انه الظهر رباط. هي تفاصيل الفستان، واعطوني رأيكم من 10 شو بتعطوه للفستان، وشو الالوان اللي بتحبوا ننزل لكم اياها.